السلام عليكم. هذه الفيديو تقريبا الله اعلم الرابعه. غنتكلموا على الكوندونساتور كما شفتوا من الباك باللي هذا هو الرمز ديالو، السامبول ديالو هو السي. العام اللي فات شفتوا في الشابيتر ديال لي كورون التيرناتيف في ليليكتريسيتي 2 باللي لامبيدونس زد سي est égal à 1 sur GC oméga. G c'est le nombre complexe. G 1 sur GC oméga. Oméga la pulsation. En régime statique. Le régime statique qui connaît les basses fréquences, c'est-à-dire oméga tend vers 0. Alors le module de ZC est 1 sur C oméga. Lorsque oméga tend vers 0, 1 sur 0, alors ZC tend vers l'infini. Si حاجة قلنا l'infini في l'électronique هي court circuit. يعني le condensateur est équivalent à un interrupteur ouvert, court circuit. يعني في الستاتيك، يعني دائما في الستاتيك في لو ريجيم ستاتيك كنخدم في لو ريجيم ستاتيك فين ما نشوف شي سيركوي لي كوندونساتور غنحيدو نعوضو بكور سيركوي، يعني نقطع الخيط. En régime dynamique, تيكونوا عندنا les autres fréquences, c'est-à-dire oméga tend vers l'infini. يعني 1 sur l'infini هي الزيرو، يعني ZC tend vers 0. شي حاجة الزيرو قلنا في الإلكترونيك اللي هي court circuit, c'est-à-dire interrupteur fermé. يعني le condensateur est équivalent à un interrupteur ouvert fermé اللي هي court circuit. يعني بمعنى اشنو كنلاحظوا بلي l'impédance d'un condensateur est nulle en HF. يعني en HF اللي شنو هو HF اللي هما les autres fréquences، يعني في les régimes dynamiques et infini en basse fréquence، يعني في le régime continu ولا le régime statique. بمعنى le condensateur اشنو هو l'équivalence ديالو في le régime statique كنعوض le condensateur بانتربتور اوفير، يعني كنقطع داك الخيط بحال كنحيدو. في الريجيم ديناميك كنعوضو بفيل بخيط، ما كنقطعش كنكمل بخيط. هذا هو بالنسبه. Donc finalement le condensateur laisse passer le signal alternatif et bloque le signal continu. يعني بالنسبه للريجيم ديناميك تيكون عندي الكوندونساتور فيل، يعني لي سينيال التيرناتيف تيدوزو، يعني لو كوندونساتور laisse passer le signal alternatif mais il bloque le signal continu. داكشي علاش بالنسبه للريجيم كونتيني تنعوضو بخيط مقطع كنقطعوه، يعني ما كيدوز لا كورون ولا حتى شي حاجه. يعني لو كوندونساتور laisse passer le signal alternatif et bloque le signal continu parce que le condensateur est équivalent à un court-circuit en régime dynamique et en régime continu ou la régime statique il est équivalent à un شنو سميتو هو interrupteur ouvert. يعني جوج ديال الحالات اللي عندنا كوندونساتور ايكيفالون ا ان كور سيركوي اللي هو انتربتور اوفر كنقطع الخيط، يعني ما تيدوزش هنايا لا كورون ولا حتى شي حاجه، يعني ما تيدوز حتى شي سينيال، يعني لي سينيال كونتيني ما تيدوزوش. بالنسبه لي سينيال في الريجيم ديناميك haute fréquence oméga la pulsation tend vers l'infini, le condensateur est équivalent à un fil اللي هو interrupteur fermé، واحد الخيط، يعني لي سينيال كيدوزو هنايا، يعني كيخلي لي سينيال التيرناتيف كدوز ولي سينيال كونتيني ما تيخليهاش تدوز. واحد لا رومارك comportement de la tension continue en dynamique en régime dynamique. داك لا tension continue اللي كنرمزوا لها بعض المرات في سي سي او يو اي حاجه، واحد لا tension continue ولا جينيراتور كونتيني ديال لا tension continue. هاد لا tension او ولا في سي سي كيساوي دي فالور، باغ اكزومبل 10 فولت 9 فولت، شي حاجه اللي هي كبيره. اما بالنسبه لي طونسيون ولا لي جينيراتور كونتيني ديناميك التيرناتيف تكون مثلا كتيغال في ان سينوس اوميغا تي او ولا شي حاجه بحال ما هكذا، يعني دي بوتي سينيو. هاد لي طونسيون كونتيني نو فاري با اون فونكسيون دو طون، تيكونوا دي فالور كونستون، دونك سون بوتونسييل سو رامين ا لا ماس. بمعنى في لي ريجيم ديناميك هاد لي طونسيون هاد لي جينيراتور دو طونسيون كونتيني تنعوضهم بواحد الفيل، فين ما تكون عندي واحد او ولا في سي سي ولا شي حاجه كنعوضها بفيل. ريجيم ديناميك كوندونساتور كنعوضو بفيل، لي جينيراتور دو طونسيون كونتيني تنعوضهم حتى هما بفيل. صافي هادشي اللي خصنا نعرفو في هاد لا فيديو هادي. اون جينيرال في ليتود ديناميك بالنسبه ليتود ديناميك ديال لي سيركوي ا ترانزستور اشنو كنديرو pour résoudre un problème il faut suivre presque 3 étapes. Première étape كنحطو شنو كندير on remplace le transistor avec son schéma équivalent، يعني كنحط schéma équivalent. Deuxième chose on court-circuit les tensions continues et les condensateurs، يعني بالنسبه لي tensions continues كنعوضهم بفيل ولي كوندونساتور حتى هما كنعوضهم بفيل. هادشي هذا ليتود ديناميك. ومن بعد on calcule les paramètres AI est égal à IS sur E
le courant de sortie sur le courant d'entrée, AV la tension de sortie sur la tension d'entrée, RE la résistance d'entrée ou l'impédance d'entrée est égale à VE sur EE, RS est égal à VS sur ES. هادو دي بارامتر كنحسبوهم غير بلي كالكول. ملي كنحط الشيما ايكيفالون ديال السيركوي اللي عندي فيها لي كوندونساتور لي طونسيون كونتينيو ولا ترانزستور، كنحط الشيما ايكيفالون ديال الترانزستور، كنحط الشيما ايكيفالون عاوتاني ديال الكوندونساتور والاخر ولي طونسيون كونتينيو هما فيه الفيل بحال ما كندير والو. غير خصكم تحضيو راسكم مع حاجه اللي كنتو شفتوها، بحال مثلا كانت عندي مثلا واحد الجينيراتور كونتيني، واحد الجينيراتور كونتيني بحال ما هكذا، وعندي هنايا واحد بار اكزومبل واحد ترانزيست، واحد لا كومبوزونت هنايا، واحد الكوندونساتور، واحد لا ريزيستونس ار ياك، وعندي هنايا واحد كوندونساتور بار اكزومبل. هنا يباري عندي واحد سيستم الكترونيك نسميه اس، سيستم الكترونيك فيه ترانزستور وبزاف ديال الحوايج. اون ريجيم ديناميك هذا في او بار اكزومبل. اون ريجيم ديناميك هذا الكوندونساتور شنو غيولي؟ الكوندونساتور غيولي فيل، ما عنديش حتى شي طونسيون كونتيني. هاد السيستم الكترونيك تا هو غنحط ليه الشيما ايكيفالون ديالو ترانزستور، الا كان فيه شي كوندونساتور تا هو كنعوضو بفيل، طونسيون كونتيني كنعوضو بفيل. هذا سيستم الكترونيك ما نقيسوش، غير هي هاد الفيل اون باراليل مع واحد الريزيستونس كنحيد لا ريزيستونس، كتولي غير لا طونسيون كونتيني في او مع داك السيستم الكترونيك اللي فيه ترانزستور وفيه الكوندونساتور، فيه لي طونسيون كونتيني، كل هذا كنعوضو فيل هذا كنعوضو بفيل. المهم هذا الشيما ايكيفالون ديالو نازل غنشوفو دي زيكزيرسيس. المهم غير فيل اون باراليل مع واحد لا ريزيستونس كتمشي، لان الفيل شنو هو الكورون اللي دايز في الفيل؟ زيرو. اشنو هو الطونسيون اللي دايز في لا ريزيستونس؟ هو ار فوا اي كيساوي زيرو، يعني لا طونسيون كيساوي زيرو، يعني كنضرب على هذا ما كيبقاش عندها حتى شي دور.